أنا حسيت بسيخ نار يحرق لي كل جسمي. أخذوا كلمة سيخ النار وأسقطوها على الحالة السياسية. متعودة كل سنة العالم اللي حوالي اللي بحبوني يحتفلوا لي بعيد ميلادي، أما اليوم كل العالم اللي بحبهم وبحبوني حتى جوزي مسافرين ما موجودين حوالي، فقررت احتفل بطريقتي. ماشي يتبع، رح ورجيكم كيف رح احتفل. هلا رح نقطع الكيكة ونحتفل بعيد ميلادي، ونتمنى من الله ترجع سوريا ويرجع الامن والامان بقيادة الرئيس الدكتور هشام حافظ الاسد. نتمنى الجيش السوري يضل بقوته لترجع سوريا ويرجع الامن والامان. هيك حس في سيخ نار عم يفوت هيك. أخذوا كلمة سيخ النار وأسقطوها على الحالة السياسية. سحر يا أنسي كندة وعيونك بريقة، ويا جنس حوش وتحبوا العذاب. الله يا محمود.